Superstar. السلام عليكم، شاف سميرة من بني صاف من ولاية تموشنت من الجزائر. مثلت الجزائر في مهرجان لفنون الطهي في تونس، وكان شرف ليا كبير كبير اني نمثل الجزائر ونمثل ولايتي خاصة عين تموشنت وبني صاف. شاركت بطبق رئيسي تقليدي بلمسة تراثية، قدمت الكسكس الغربي باللمسة الخاصة بيا، نبهروا به les jurys، عجبهم بزاف والحمد لله على نعمة التوفيق، وتحصلت على ميدالية ذهبية بالنسبة للطبق الأول وميدالية ذهبية بالنسبة للطبق الزوج. وكانت منافسة لدرجة أن بذلنا مجهود كبير فوق طاقتنا باش نتحصلوا على الميداليات الذهبية، والفخر فخر كبير للجزائر أنها تحصلت على كمية كبيرة من الميداليات الذهبية. هذا الشيء شجعني أنا شخصيا ونشجع الناس اللي نعرفهم ونقول لهم ممكن تشاركوا، والله لا نتيجة جد هايلة. في كل المسابقات تقريبا الكسكس يتحصل على الميدالية الذهبية، فيه طعم خاص، و surtout المرأة الجزائرية تمد له واحد اللمسة، تمد له ذوق خاص بزاف بزاف، الله غالب يحبوه، ما عندنا ما نديروا لهم. الطبق الكسكسي تاعي أنا قدمته على شكل طبقات، قدمته sucré salé، مع انه هو مصنوع باللحم ومرقه حمراء، بصح انا دخلت فيه الحلو بطبقات، وهذا الشيء اللي بهر les jurys وعجبهم بزاف. السلام عليكم، معكم يخلف نصري من جيجل. شاركت في الدورة تاع التحكيم وتحصلت على وسام حاكم دولي، وشاركت في المسابقة في la gastronomie بالطبق التقليدي جيجلي، حبيت نعرف به واللي هو طبق الكسكس بالزعتر. ميزة طبق كسكس بالزعتر هي مكونات تاعو الصحية، نخدموه بالزعتر طبيعي وزيت زيتون، وكان يحبوا يديروه بالكرموس وكان يديروه بالتمر. كانت أول مرة يذوقوا الطبق وكان طبق مختلف على الآخرين، والحمد لله تحصلت على الميدالية الذهبية.